نور، عندك أكثر من 425 ألف متابع على الانستغرام، وش يعني لك هادشي؟ واش نقول لك، يعطيهم الصحة. Voilà، هذا واش عندي، يعني لي بزاف parce que بدينا بالعقل بالعقل وطلعنا ensemble parce que هما اللي طلعوك. Après tout, c'est les abonnés ديالك، c'est واش تقدم لهم et voilà. صح، انا دوكا نعطي لك quelques photos، تصاور من الانستغرام تاعك، وماذا بيا تعلقي لي عليهم. اول صوره نالت اكثر من 56900 like، هاي لك الصوره. Justement تاع ال baby shower، الحفله اللي هضرنا عليها من قبل. Donc oui، احنا قلت لكم كنت في الشهر الثامن ديالي تاع الحمل ديالي ودرنا une petite fête كيما قلت لكم. Très bien، نزيد لك ثاني صوره نشوف est-ce que تقدري deviner ولا لا. لا، هاد الصوره نالت اكثر من 90 الف j'aime، زعما واش تكون هاد التصويره؟ وليدي. التصويره نالت اكثر من 90 الف j'aime. هاد الصوره يعني كيف جاتك l'idée باش تصوريها؟ كانوا يقولوا لي حطينا une photo، حطينا une photo، ما عرفتش كيفاش. En plus je voulais faire un mot، يعني مكتوب من تحتك، كاين un petit texte هكا درتو les abonnés على اساس انه زعما وليدي هو يهدر معاهم pour se présenter ويقول لهم voilà انا اسمي هكا وهكا وهكا، وعجبتهم بزاف la photo، voilà. Justement قريب 100,000 j'aime. يعني نخلي لك واش تقولي les abonnés تاعك قبل ما نروحوا لفقره واحده اخرى، واش تقولي لهم les abonnés تاعك؟ نقول لهم يعطيكم الصحه، ما خلاونيش، tout le temps يتبعوني، à chaque fois ندير حاجه جديده يدعموني و Est-ce que جاز نهار ما درتيش story؟ Jamais؟ Oui. جاز؟ Oui. تكوني حزينة. يعني سمحوا لي، على بالهم نضل نقول لهم قهمت وبديت سمحوا لي سمحوا لي à chaque fois. نور، est-ce que انت جريئه شويه؟ شويه. كي نقول لهم est-ce que انت جريئه ولا انت جريء، دائما شغل تجيهم هذيك جريئه شويه. Généralement نقول لك جريئه ولا جريء، ما انا حنقول لك شويه. حابه ندخلوا لل 20.